ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: Subscribe، like، comment، favorite. وقفت وياهم ايام وهم يكسرون الخاطر وحزينين وفي مراحل صعبة، وانا يوم واحد تعبت. يا من رفع سماعه التليفون، يا من سال، يا من دز رسالة بس قال لي ايش فيك. عادي عادي هم يتعبون مني، عادي هم يقولون عني انا اللي فيني واللي ما فيني، ومو عادي انا اتعب منهم. ما يصير انا اذمهم، ما يصير انا اقول عنهم ولا كلمة. عادي هم يقسون، وعادي هم تكون معاملتهم معاي وايد ناشفة، وعادي انهم يصيرون طلابه، يبون ويبون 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 ويبون، وعلي انا اقول السمع والطاعة. ومو عادي انا بعد اسوي نفس الشيء. قلبي كذي تحملهم وبيظل يتحملهم. تقولون الطيبة عيب، وانا لا اشوف الطيبة اساس. شو اسوي اذا انا الطيبة اساسي؟ ما قاعد احاول اكسر خاطرك، بس والله العظيم انا كذي. يا اخي يا الله يا رب بهاليوم يرزقني مثل قلبك، لان انت قاسي.